Donc اذا بقى في دارو خايف يقعد خايف. انا مانيش خايف دركا. انا خلاص كنت نخاف، كنت نخاف، كنت نخمم غير في خبزة ولادي، بصح دوك خبزة ولادي وراحت، طوموبيلتي شتوها وراهي، هذيك اللي كنت نسترزق بها. انا قاعد تاع 2 تاع الصباح لهنا، الناس كانت راكده بيتي لاباس بها، انا شت داري طوموبيلتي دايها الواد. رايحين كاع ونقول حسبي الله ونعم الوكيل، وكاين اللي اكثر مني كاع. واش رانينا في مشكل؟ ارواحوا لينا، ارواحوا لينا شوفونا. قال لك نجوا ليكم ندوكم المنكوبين اللي راكم ما عندكمش صح، نجوا ندوكم. ما جاوش، ما شافوناش، جاو ماركاونا في الورقه، ما داو ال numéro تاع التليفون، بصح عندنا 5 ايام وحنا مرميين. سوريا وتركيا فين هراطه ولا 1000؟ 5 ايام وحنا مرميين لهنايا، ما كاش اللي شاف. ارواحوا شوفونا، ارواحوا، ارواح قول لي يا ودي احنا نعطي لك كاش حاجه، ارواح خبيني. قلتوا بلي جبنا les tentes، les tentes وين راهم les tentes؟ هاهم les tentes. لي زارات ماشي تاوعي هذو، هذو ماشي تاوعي، هذو ماشي تاوعي، هذو سلفوهم لي باش درت القيطون. رزقي راح كلش مع الماء، ما عندي والو. اذا باش نديماري à zéro. وكاين قلت لك ماشي غير انا، خليها ربي، ناس محتاجه هنا اكثر مني. سكان واد بربوشة رانا في عام نعاني جات فيضانات، رانا في حالة لا يرثى لها، ما كان اللي شاف فينا لا مسؤول لا حتى واحد. اللجنة رانا في 5 أيام لحد الآن ما كاش اللي جا شافنا وجا شاف حالتنا. الحيطان حيريبو، الشجر طايحين علينا، زين ناكلوها ما كاش منين نشرو، الطريق مقطوعة، وين شكون يشوف لينا حنايا؟ لوين تنقعدوا هكا؟ القرارات لحد الآن مازال ما داروا حتى قرار. نروحوا ليهم يقول لك روح لدارك دوك نجي لك. احنا تظلمنا وتحقرنا، الظلم الاول في الهدم، والظلم الاكبر والكارثه الكبرى في الفيضان. قال لك تروح l'ARHP يهدوا لنا ديورنا، هاهم وراهم شهادة كاع الجي.